مش كل الناس اللي بيحصل لها مغص او اسهال بعد شرب اللبن يبقى عندها حساسيه. في فرق بين حساسيه اللبن اللي بتكون مناعيه وخطيره وبين عدم تحمل اللاكتوز، ودي بقى اللي منتشره جدا. وده بيحصل لما بيكون الجسم مش قادر انه يهضم سكر اللبن اللي هو اللاكتوز، وده بيكون نتيجه خلل ونقص في انزيم اللاكتيز، والنتيجه ساعتها الانتفاخات والمغص والاسهال، خصوصا بعد شرب اللبن او اكل الجبنه او اي مكونات فيها نسبه لاكتوز عالي. تعال بقى اقول لك الحل طبعا هيكون سهل، بس حضرتك هتاخد بالك. حاول نستخدم الالبان الخاليه من اللاكتوز، وكمان هناخد اقراص انزيم اللاكتيز قبل شرب اللبن، وممكن كمان نختار منتجات البان فيها لاكتوز اقل زي الزبادي. والمهم لو كانت الاعراض مستمره لازم هنعمل اختبار للتاكيد. والنصيحه اللي لازم تسمعها من دكتور سكر: جسمك مش لازم يتحمل حاجه بتتعبه حتى لو كانت مفيده لناس تانيه.